3 مرات عم تعدوا من هي الحارة، ايش عم تسووا هون؟ لك رولا ولد قضل العصفور عم تعمل على حالك زلمة عليك، خليك جايك. عم لك عمو، انت ما في اكبر منك بالعيلة؟ انتوا استنوا، انتوا زلمة استنوا، راس اخوك كبير وقتها بيشوفوا. اخوك كبير؟ يلا عم بستنى. ما في اكبر منك عمو. هلا هذا هو اخوك الكبير؟ لا هذاك هو جاي اخوه الكبير هلا. الله لا يوفقك، هذا مو بني ادم، هذا ديناصور. مين هذا؟ منين جاي؟